السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني متتبعي ومحبي قناة فتي حسان وفتي حسان، ليلة سعيدة، كل شي بخير، لاباس عليكم، هانيين، كي دايرين أخوتي مع هاد الوباء؟ كي دايرين الأحوال عندكم؟ أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه. عواشركم مبروكة، ونتمنى أن هاد العواشر تكون بخير وبسلام علينا وعليكم وعلى جميع الأمة الإسلامية. وما نساوش أخوتي الله يرحم لكم الوالدين والله يحفظكم. الالتزام هادشي راه كتر، وانتم تشوفوا الحالة كيفاش ولات عندنا وبعض المدن شنو فيهم. الله يرحم الوالدين. إلى ما الاحتياطات الاحترازية كالعادة، بنادم يدير الكمامة غسل. الحمد لله حنا الغسيل راه ما غاديش نقولوا غسل غسل غسل، راه الحمد لله النظافة ديالنا، مي الكمامة، التباعد، وعدم التقبيل او السلام او بون، هادي غير كما كنقولوا ذكر ان الذكرى تنفع المؤمنين. دونك خوتي خواتاتي، بالنسبه للكينتي ديال اليوم راه دار الفيديو، ولكن دوماج يعني الخدمه ديالنا مشات هباء نظرا للعرقله اللي كاينه في الريزو. مره كدير لنا دي بروبليم. بالنسبه للكينتي اللي قبل منه، راكم اللي درناه في اللايف مباشر، كنظن بان الاخوان استفدوا، يعني غير اللي ما بغاش يستفد، خصوصا وان لابواط نوار عطات 6 و7. 6 جا غانيون، 7 باردون 7 جا غانيون و 6 جا كاتريام. بالنسبة لا ديرنيير مينيت الكانز جا تروازيام. شوف الاكومبانيون دو جا دوزيام. الكاتورز و 7 سيبليمون جاو بجوج بيهم، يعني كان داكشي اكسيلون. الاخوان اللي حضروا معنا اللايف وكتبوا نيت المعلومات بيديهم، الاخ يوسف والاخ دريس هما اللي كتبوا هاد المعلومات هادو. الا رجعتوا الفيديو غتلقاو هادشي اللي كنقول لكم صحيح. يعني لا ديرنيير مينيت وما يتبعوها كانوا كاملين ب4 في لاريفي. السيس راه عاطيه لابواط نوار هو الست الفوق. الحمد لله. الدراري الاخوان ديالنا كانوا استفدوا من ديزوردر ديال الكينتي، واستفدوا من اوردر وديزوردر ديال تير سي بليس لي بونيس 4 اي لي بونيس 3. اليوم الحمد لله هذا كامل، هاد التألق وهاد النتائج هذه كامله بالفضل ديالكم الاخوان والاخوات المشجعين والمتتبعين ديالنا. بالنسبه اليوم ما خساره ما خرجش الفيديو، دوماج، زعما دوماج بكل، يعني كان داكشي عندنا عاوتاني اليوم في المستوى، ولكن نعتذر رغم ان داكشي خارج على الاراده ديالنا. مي عاوتاني كان عندنا الحمد لله اوردر او ديزوردر ديال تيرسي، لان درنا اكس 14 اكس. داك ال 14 كان عندنا مسوقر، كانوا لي بونيس 4 كانوا لي بونيس 3. الكينتي ما كانش عندنا الصراحه، ولكن بلا ما نضيعوا الوقت غادي ندوزو ان شاء الله الكينتي ديال غدا، اللي غادي يكون في لا ريونيون في 27/7/2020 اللي غيكون في كومبين.
ريونيون 1 كورس 1 بلا كورس ا كونديسيون 2400 غازون. تيران غادي يكون بون ابون سوبل. لاكورد اغوش 18 بارطون. ديبار ان شاء الله غيكون مع الوحده القسمين بالتوقيت ديالنا ديال المغرب الغزال الحبيب. قبل ما نبداو في التحليل، الله يحفظكم خوتي، لي لايك والدعم ديالكم راه كيهمنا. شجعونا وزيدوا شجعونا لان الحمد لله راه بالتشجيع ديالكم وبالدعم ديالكم القناه يوم عن يوم في تألق. كنشكر كاع الاخوان اللي كيدعمونا ويشجعونا والاخوات سواء خوتي المغاربه داخل او خارج ارض الوطن، وكذلك لي زوتر باريور دي موند كي زونكوراج. كنشكر الناس اللي ضافوا جدادين للقناه، كنقول لهم مرحبا بكم وسط خواتاتكم وخوتكم في قناه الاصدقاء، قناه فتحي حسن تيرف. وكنشكر كذلك الاخوان ديالنا اللي معنا لي زابوني، كنقول لهم شكرا. وكنشكر الجميع على الثقه اللي واضعين فينا، وكنتمنوا اننا نكونوا عند حسن ظنكم ونكونوا كنفيدوكم وكنقربوا لكم اللعب. والله يوفق الجميع. دونك غادي ندوزو ان شاء الله الكورسه ديال الاثنين اللي غتكون بدايه اسبوع، ونتمنى انها تكون موفقه للجميع. وغادي نبداو بالرقم جوج. هاد لو نيميرو 2 هذا جينيتور مال فحال عنده 5 سنوات دو 5 ريغولي. دار هاد الباركور مره واحده جابها، يعني ان سور سو باركور. كان كيركب عليه سمية، كيركب عليه بزاف. ولكن خلاه وغادي يركب على الرقم 3، وسوميون هو اللي كيجيب هاد العود هذا. خلاه وغادي يركب على لو نيميرو 3. وكاين هاد لو نيميرو 3 عاوتاني كان كيركب عليه هاد الجوك اللي راكب على 2، و او ميم طون كان كيركب عليه سوميون نيت. ودابا بحال تبادلوا الخيل مع بعضياتهم، 2 و 3 بحال تبادلوا الخيل مع بعضياتهم. هذا 2 كان كيركب عليه سوميون، راكب عليه الجوك اللي كان كيركب على لو 3. هذه غير من باب يعني الإفادة للإخوان. دونك بيناليزي ب3 كيلونص هاد لو 2. واحد سيكسي دارو قبل من الكورسه اللي فاتت اللي دار، منين تبيناليزا بهاد 3 كيلو يدمي. الكورسه اللي دار من موراها ما دار فيها والو. عفوا. بالنسبه لو بوا، عنده ان بون بوا ديال لو جوك، يعني يتحملو سي بورطابل. هو ستان طري بون شوفال، غير هو الا تفاهم مع هاد لو جوك وتحمل ديك 3 كيلو، يعني ستو بحال بغيت تقول ولفها من الكورسه اللي فاتت اللي ما دار فيها والو، راه كنظن انه غادي يكون في لي سيربريز او يكون بارمي لي وي نيميرون ديال لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. دونك غادي المهم غنحتفظوا به. غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 3. هذا الرقم 3 تا هو جينيتور، عنده 4 سنين 4 ريغولي. تا هو دار هاد الباركور مره واحده جابو، يعني ان سور سو باركور. سبيسياليست ديال 2400. هاد المسافه اللي غادي تكون عندنا ان شاء الله.
عنده اون فالور اللي هي 39 اكسبتابل، يعني ما عندوش معاها مشكل، مي عنده واحد 3 كيلو بالنسبه زايده بالنسبه لو بوا ديال لو جوك. سميون اون سيل، رجع يركب عليه لان فايت راكب عليه وخلاه مبقاش كيركب عليه ولا كيركب عليه لو دو اللي راكب على الدو، ودابا رجع ليه. دونك كنظن هاد الرجعه هادي معيطين له ماليه بور رونفور. كنظن خصوصا غادي يكون عنده لو بروميي كينتي ومعيطين على سوميون بور لو رونفور، وخلى داك العود اللي كان كيدخلو كيركب عليه الرقم جوج وراكب على هذا. دونك سي ان بون سيني، جو بونس كو سي ان بون سيني باش يكون في لاريفي. دونك اوتوماتيكمون غنحتفظو بيه بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5. هذا لو نيميرو 5 هونغر، عنده 5 سنوات ريغولي ان سور ان، حتى هو في هذا الباركور هذا دارو مره واحده جابو مع نفس لو جوك اللي راكب عليه دابا اللي هو بارزالونا. دار معاه الهونديكابور ان بتي جيست اللي نقص له واحد نص كيلو 0.5 سور ليشيل دي فالور. عنده ان بون بوا دو جوك، مي غادي يكون عنده هذا لو بروميي كينتي. ورغم ذلك كنظن بان برزالونا كيتفاهم معاه ويقدر يجيبو. دونك غادي نحتفظو به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا، وكنتمنى انه يكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاصي بوركوا با. دونك غادي ننتقلو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 8. هذا الرقم 8 هونغر، عنده 4 سنوات 4 تري ريغولي ديبيت في هاد لو تيران هذا، اول مره غيدير هذا التيران هذا، مي لا ديستونس ما عندوش معاه مشكل. عنده تا هو بيناليزي من طرف الهونديكابور بواحد 2 كيلو ونص، اي اون بليس 6 شهور المجرى، يعني عنده اون رونطري. الا كان موجود عند مواليه مترينين بيه مزيان هاد الويت هذا وكان موجود وعاد راكب عليه بودو، اتونسيون راه il peut créer une belle surprise في لاريفي. دونك رغم انه عنده اون رونطري غادي نحاولو ما امكن اننا نغامرو معاه ونديرو الثقه في بودو وغنحطوه بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. قبل ما نكملو التحليل ديالنا غادي نسيت ما قلتش لكم الملاحظه في الاول. الملاحظه الاولى ديال الكينتي هي انه غادي يكون طري ديفيسيل افيك ان انديس 8. لانديس دو ديفيكولتي غادي يكون 8. دونك هنا غتولي الحيطة والحذر في اللعب والذكاء. اذا الملاحظة الاولى حنا دوزناها، غادي ندوزو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 15. هذا الرقم 15 هونغر دو 7 عنده 7 سنين ريغولي ان سور سو باركور، سيتادير دار هذا الباركور هذا مره واحده جابو
لا فالور ديالو 42,5 بقات ستابل، ويتحملها ما عندوش مشكل. عنده واحد الكيلو زايدة بالنسبة للبوا ديال جوك على الكورسة الاخرى ديالو، مي إلي سبيسياليست في 2400 هاد لو كان زادا، وعاد مزيان في البون تيران ولا في البون سوبل بحال غدا ان شاء الله. دونك اتونسيون اسو 15 راه يقدر يكون في لاريفي ان شاء الله، سيرتو الى دار اون بون كورس راه يقدر يكون في لاريفي. دونك غنحتفظو به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلو خوتي لان اوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو هو لو نيميرو 16 الرقم 16. هذا جينيتور فحل مال عنده 4 سنوات ريغولي، واحد على واحد في هذا الباركور هذا ان سور سو باركور. كان هاد الكورسة هادي كان راكب عليه فيها قايو، كان جابو كان دار 4 قايو عاوتاني مخلي هاد لو 16 هذا وراكب على لو 18 اللي هو الاخر في الطابلو اون با دو طابلو، راكب على لو نيميرو 18 ومخلي هذا اللي فايت عنده معاه دي يعني دي سوفونير دي بون سوفونير. دونك هاد الكورس اللي غادي يجري غدا هاد 16 هذا غتكون هي لا تروازيام كورس ديالو من مور اون لونغ ابسونس اللي كانت من لو 14 10 18، يعني من 14/10/2018 ما جراش حتى ل 2020 دار فيها 3 الكورسات في هاد الاخر هذا. ومن ضمنهم باردون هاد الغياب اللي كان غايب كان السبب ديالو انفراكتور، يعني كان تهرس، مي راه تو اونطري دون لوردر، يعني كلشي دابا راه على ما يرام. وديجا دار دو كورس دو رونطري يعني كانوا مزيانين وفي المستوى، جا اون با دو طابلو. دونك جو بونس هاد لو 16 هذا راه يقدر يدير اون ريفاي اللي هي مزيانه، يعني يفيق واحد الفيقه اللي مزيانه ويقدر يدير لنا اون سيربريز في لا ريفي. دونك غادي نغامرو به وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، وكنتمنى انه يكون في لا ريفي دون لي 5، علاش لا. دونك خوتي خواتاتي باختصار بالنسبه للتحليل كملناه، مي كاينين دي شوفو اللي غنلقاوهم في لا سيليكسيون ولا في لي سوربريز ما هضرناش عليهم، وهذا اختصارا لنا ولكم للوقت، ورحنا درناهم في لا سيليكسيون مي حنا رحنا قرينا عليهم وبحال الا سردنا عليكم التحليل ديالهم. بون غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون كالاتي: Quintet du 27/7/2020, la sélection des 8 numéros de la chaîne Fatih Hassan Turf pour le quintet du 27/7/2020 sont 5, 2, 3, 15, 8, 18, 16 et 11.
ما هدرناش لكم على لو 11، ما هدرناش لكم على لو 18. داك لو 18 ركب عليه كايا، جا اون با دو طابلو، لا فالور ديالو ما كايناش، سيتادير ستان ديبيطون تا هو في لي كينتي. كنتمنى ان كايا يتعامل معاه مزيان ويكون سانكيام او لا كاتريام، علاش لا. دونك اعيد لي وين نيميرو de la sélection de la chaîne Fatiha Ceinture pour le quintet du 27/7/2020 sont 5, 2, 3, 15, 8, 18, 16 et 11. الأرقام الثمانية الخاصة بالكينتي ديال 27/7/2020 لقناة فاتحة سانتير هم 5، 2، 3، 15، 8، 18، 16 و 11. أعيد 5، 2، 3، 15، 8، 18، 16 و 11. بالنسبة لي سيربريز عندنا لو 1 اي لو 4. بالنسبة لي سيربريز عندنا لو 1 اي لو 4، الواحد و4، الرقم 1 والرقم 4. الإخوان اللي غادي يجروا يديروا اون باز ويجروا لي زيكس ما فيها باس، يجروا يلوحوا داك الناف اللور لانه تا هو عنده اون رونطري. مي جو بونس في يعني نظرا لا فورم ديال ليكيري راه يقدر يكون موجود هاد الناف هذا ويدير لنا اون سيربريز رغم انه عنده اون رونطري. لهذا كنتمنى انكم ترشوا به ما فيها بس. دونك غادي ننتقلوا دابا ان شاء الله غننتقلوا ان شاء الله لابوط نوار ديال القناه. دونك لي كاتر النيميرو دو la boîte noire de la chaîne Fatiha Ceinture pour le même quintet sont 5, 3, 1 et 8. Je répète 5, 3, 1 et 8. الأرقام الأربعة للعلبة السوداء الخاصة بقناة فاتحة سانتير في نفس الكينتي هم 5، 3، 1 و 8. 5، 3، 1، 8. غادي ندوزو ان شاء الله لا ديرنيير مينيت ديالنا وما يتبعوها. والله يحفظكم والله يجازيكم بخير. لي لايك اخوتي، لي لايك زيدوا دعموا القناه وزيدوا بها القدام. القناه راه القناه ديالكم وحنا وحدين منكم لا اقل ولا اكثر. دونك كل ما شجعتونا ودعمتونا كل ما كتزيدوا تحفزونا وكديروا لينا ديك لا تنسيل باش كنزيدوا ونبحثوا اكثر واكثر. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لا بوط نو لا ديرنيير مينوت اللي غادا تكون هي الرقم 5. لا ديرنيير مينوت غتكون هي لو نيميرو 5. بالنسبه لو شوفال اكومبانيون ان شاء الله غادي يكون هو لو نيميرو 16، الرقم 16. بالنسبه لشوفو سوبليمون عندنا دو شوفو كالعاده 9 و15، الرقم 9 والرقم 15. وهادشي علاش قلت لكم حاولوا انكم ما امكن ترشوا بداك النف، ربما يديرنا شي سيربريز، خصوصا وان يعني الكوري ديالو لونطرينمون ديالو اون فورم.
بالنسبة للملاحظة الأولى كما سبق وقلنا لكم بأنها تري ديفيسيل الكورسة و لانديس دو ديفيكولتي لو نيميرو 8 رقم 8. الملاحظة الثانية غادا تكون إن شاء الله هي أن الكورسة إلا مشات في لا لوجيك وعلى حساب الخدمة اللي كنخدمو بها اللي كتخدم بها القناة غادي يكون ان سويفي في لاريفي، غيكون ان سويفي في لاريفي يا 2 3 يا 1 2 3 يا 1 2 يا 3 4 يا 5 4 يا 8 9 يا 9 10. ما نقدرش نقول لكم بالضبط، يا 15 16. مهم ما نقدرش نقول لكم بالضبط واش الفوق واش الوسط واش لتحت، مي اليورا ان شاء الله ان سويفي الى كانت الكورسة غتمشي في الاتجاه الصحيح ديالها. دونك خوتي خواتاتي ما تنساوش الله يحفظكم لي لايك، حنا كنلحو عليكم ان الله يحب العبد الملحاح، وهذا راه كرم منكم وفضل منكم وليس امرا منا. دونك خوتي خواتاتي كنقول لكم عواشركم مبروكه مره اخرى، الله يدخلها علينا وعليكم بالصحه والسلامه والهنا والرزق، والله يوفقكم والله يجيبها سمينه وليله سعيده. وما تنسوش دعواتكم لاخوكم فتحي حسان، والى اللقاء والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اذا كان شي حاجه شي مستجد وكان شي هذا راه او موان 1 مينيت ان شاء الله في شي فيديو قبل الكورسه، هذا غير احتمال. دونك خوتي خواتاتي الى هنا استودعكم في امان الله، والى امل اللقاء بكم ان شاء الله في فيديو قادم. تبارك الله عليكم والسلام عليكم ورحمه الله.